أول شيء إحنا لازم نعرف إن السوشي الياباني يختلف عن السوشي الأمريكي. مواسير؟ كيف يعني مواسير؟ خوازيق يعني جميع أنواع الأكل. أشيلك أنت بدي أنا. يسوي له ريستارت. يلا ناكل الماكل. فرمدا. حار برا يا أخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مجاهد الضيف في فيديو جديد. لطالما كنت لا أفقه شيئا في أنواع السوشي، أروح المطعم الياباني وأكون أطالع في الأسامي وأطالع في المنيو وأنا ما أدري وش اللي مكتوب فيه، وش الأنواع، ساشيمي، ماكي، نيجيري، ودائما أقول وش ذا الخربيط هذه، وأصير أطلب على الحظ، وإن طلع زين زين وإن طلع شين آكل وأنا ساكت. كنت زي ما قلت لا أفقه شيئا في السوشي، ولكن هذا الشيء سوف يتغير اليوم. اخيرا جيت قابلت حمزه الحين، اخيرا من زمان يا اخي عنك، مره من زمان عنك. والله يا أخي مواسير كده تعرف. مواسير؟ كيف يعني مواسير؟ خوازيق يعني. اوكي. احنا جايين الى مطعم اسمه سوشي ارت، وراح نجرب هنا انواع مختلفه من السوشي. فقل لي يا اخ حمزه، ما هي معلوماتك عن السوشي بشكل عام؟ ولا حاجة. أنا كل اللي بعرفه إنه أنا بشوف رايس بول كده رز وعليه سلمون أو عليه سي فود عموما يعني. دي الحاجة الوحيدة أنا بعرفها عن السوشي. أنا قبل ما أسوي الفيديو هذا ما كنت أعرف أنواع السوشي أبدا نهائيا. بس في هذا الفيديو إن شاء الله راح يكون زي الكراش كورس 101 سوشي. 101 سوشي بالنسبة لك. بعد الفيديو هذا إن شاء الله راح تتعلم كل أنواع السوشي، وراح تعرف تختار وش السوشي اللي تطلبه ولا لا. أول شيء إحنا لازم نعرف إن السوشي الياباني يختلف عن السوشي الأمريكي. السوشي الياباني بالعادة يكون بيس أكثر على السمك الني اللي إحنا نعرفه عن السوشي، يعني ما في أشياء مطبوخة وكذا. السوشي الأمريكي لا، في أشياء مطبوخة وفرايد، بعض الحين يحطون صوصات وبهارات. هذا الانذر فيرجن المستحدث عشان الناس يقدرون يأكلون. نحن هناخذ الني ولا المستحدث؟ والله أنا طلبت واحد مستحدث واحد ليه؟ لا طلبت واحد مستحدث، وطلبت 3 أنواع 4 أنواع العادي. نشوف. لا عشان اشرح لك. طيب كيف اشرح لك اذا ما طلبت؟ خلاص اوكي صح. بس لو طلع سيء تاكل حالك. معلش. عادي احنا طالبين بس عشان نبلع. ما والله لو طلع كعب معلش تاكله براك والله. ما راح يطلع كعب. كلمتك انا. لا صدقني بيطلع زين. خلاص اتفقنا. نشوف. طيب اوكي صح. بمناسبة هذه تعرف تستخدمها انت العيدان ذي ولا لا؟ نوعا ما. تعرف؟ خبرة. جميع انواع الاكل. اشيلك انت بدي انا. الحين الفكرة وش احنا عندنا انواع مختلفة من السوشي، راح نسوي ريفيو على طبق وابغاك تجرب تعطيني تقييمك. انا داري شوف حمزة ما يحب الاشياء اللي فيها زفر والاشياء اللي النية ما يحبها، ولكن السوشي عبارة عن اشياء نية، اسماك نية. وش بينا نسوي؟ نعتبره هيلثي فود. اول طبق اللي هو اسمه ساشيمي، والساشيمي عبارة عن سمك ني ينوكل كذا، يعني يعتمد على الكواليتي حق السمك. ناكلها بالعادة بالشوب ستيك. السوشي يا طويل العمر دائما ينوكل بلقمة واحدة، ولكن دي كبيرة. اصفطها. طيب ماشي. بقت ثقيلة. بقت ثقيلة. شايف بقدر تتمسك. تقول لي اعرف امسك. عارف. شوف. لحظة. هذا غش. انه خربت. قاعد تستخدمها كشوكة انت. ما ينفع كذا اشيلها عادي. يلا شيل. خلاص. الله يستر. خلص مع الصويا صوص. احسه نوت باد، صح؟ نوت باد مع انه ني. خلنا نجرب هذا. ايش فيه؟ كويس.
هو ما هو بالسوء اللي انا توقعته يعني. جرب جرب وشوف. انا ترى ما عندي مشكله اكل لحم ني حتى. اوكي. دجاج ني كل شيء ني. يا الاسد. يلا بحط شوي مع صويا صوص. يعني ما نبع على الاشياء النية. ما هو سيء ايه في نفس الوقت ما هو كويس. انا احس ان الساشيمي ينفع للناس اللي هم برو سوشي. اوكي صح. هو صراحه مره تندر ومش زفر يعني، ما في الزفاره حقت السمكه يعني. ولازم يكون السمك فريش. عاد كيف تعرف فريش ولا لا؟ باين يا اخي انه فريش والله. نسال الحين نساله. اكيد بيقول لك ايه فريش. الوجبه الثانيه يا ماكي رولز، وهذا المشهور عندنا احنا. اذا احد قال لك سوشي دائما يجي في بالك ماكي رولز. الماكي رولز له انواع، وهنا احنا طلبنا 3 انواع من الماكي رولز. هذا الماكي العادي تراديشنال اللي هو يكون سمك وحوله رز وحوله طبقه خارجيه من اعشاب البحر. الان في فكره اذا انت انتقلت من طبق لطبق ثاني، احنا كنا ساشيمي الحين ناكل ماكي صح. تاكل شيء اسمه بالات كلينزر اللي ينظف الفم. اللي هو عباره عن الزنجبيل. هذا الزنجبيل ابيرتلي تاكل لحاله، الزنجبيل المخلده عشان ينظف لك فمك عشان تستطعم الباقي إيه. فخذ لك واحده من الزنجبيليه. يا طيب ناخذ دي. احنا حامض على حالي كذا. هذا الزنجبيل هذا عباره يخلي فمك يسوي له ريستارت. يلا ناكل الماكي. فرمته. اي ماكي في عنده ده ايوه. اوكي. صويا صوص بالله حطنا. much better. much better. اللي بعده هذا اسمه يورا ماكي اللي هو عبارة عن عكس الماكي. يعني يكون سمك حوله الأعشاب الطحالب والأعشاب البحرية وحوله رز معكوس. يا سلام عليك. ما فرمتنا. ايوه ما في مشكلة. احسه ماتش بتر. اللي جوا ترى مو سمك، كاب. اي اللي هو عبارة عن سلطعون. احسن واحد فيهم حتى الان. اوكي راح تجرب اللي هو يورا ماكي. صدقت صح احسن واحد فيهم. احسن واحد فيهم. خليني اعطيك معلومه على السريع ما دام احنا قاعدين ناكل. الاخضر ده تعرف وشو؟ وزابي. كيف بس يا سلام عليك. ده الوحيد اللي اعرفه في الصحانه دي كلها. انت تعرف انه هذا اسمه وسابي صح؟ وش هو عباره عنه؟ ادينا انت وش تتخيل؟ اتس جرين فغالبا هو ممكن نعناع حار. طيب لا ما نعناع مع سبايس مع فلفل مثلا. لا فهمت علي؟ تدري اني انا طول عمري انا حاط في بالي ان هذا فلفل اخضر مطحون كذا ومسوى بعدين معجون. الين لحظه تحضير هذا الفيديو اكتشفت انه هذا نوع من انواع الفجل الياباني. تخيل فجل سبايسي. فجل ما يحطون عليه شيء. فجل بيور. طبعا ما تقدر تاكله كذا لازم منه حار. اي فهمت. أعطيك معلومة تسر الناظرين. معلومة راح تنبسط. تدري إنه تراديشنال الطريقة التراديشنال إنك أنت تاكل الماكي والأشياء هذه هي باليد والله وليس بالشوب ستيك. ترى هنا من الصباح معنا. طيب والله حتى ما كنت خلينا ناكل بيدنا. بس الساشيمي اللي تنوكل بالشوب ستيكس هذه المفروض تنوكل كذا زي كذا باليد. يلا 1 2 3. هذه التراديشنال واي. كلام صح. من اول المفروض اذا جيت انت تبغى تسوي سوشي وش اهم عنصر من العناصر الموجوده قدامك؟ طحالب. لا الرز. انا عملت ذكي قلت اقول الرز يقول لي لا. انت قلت طحالب. لا انا توقعتك تقول سمك. لا انا كنت حقول الرز.
لأن أنا بالعقل يعني لأن الرز هو اللي بيمسك الحياة دي كلها. أنا كنت أفكر سمك يعني أنا لما أفكر والله أهم شيء السمك بس لا طلع الرز أهم شيء لدرجة إنه في بعض الناس يقعدون 10 سنوات بعض الشيف سوشي شيف عشان يتعلم بالضبط كيف يتقن الرز ينحط فيه ملح وسكر وخل وينطبق بطريقة معينة. مدام الرز أهم عنصر في السوشي ما ينفع ناخذ رز الكبسة ونجرب فيه السوشي. أقول لك الشيف بيقعد 10 سنوات يتعلم بيوم واحد عسى خطر رز الكبسة. رز الكبسة حلوة أحلى من الرز. ناخذ فول وين نحطه؟ ناخذ ويكا ناخذ هنا ملوحة. لا جرب تفكر فيها يا أخي. لا نجرب ولا بطيخ. طيب اوكي خلينا نروح الطبق اللي بعده. مظبوط. نجرب عويته الحاجة اللي عاملة زي هنا دي ما حجربها أنا. ايش هي؟ ايوه دي أو not eaten. ايوه لا دي الطبق القادم أو not eaten. نجرب دي. افضل ايه يو not eaten. لا it doesn't look good صراحة. ليه؟ ما شكلها ما محفز. نحن ناس فارقة. جيب لنا دجاج. فرايد تشيكن. عليها. لا بطيخ. شفت الحاجات حق البلاك سكندل بطيخ عصير ما أعرف عنب حاجات زي دي. هذا اسمه تيماكي عبارة عن يأخذون كل المكونات ويربطونها بأعشاب البحر. زي الرز السمك الخضار ويسوون منه زي الكون زي هذا. وأحلى شيء فيه إنه طريقة أكله باليد فنبي نجربه. تجرب أنت أول طال عمرك. لا هو أحس إنه هذا أحلى من الباقيين. جرب وشوف. طبعا هذا فيه سلمون. يا كبير والله مش بطال. لا تنقل والله مش بطال. جيد والله ما شكله جيد. كذا موثول. ما ظنش انا حاخذ منه بايت لا حلاوته خذ نصه بالفم. انت تورطت عايز تورطني معك. والآن حمزاوي يستعد أن يقوم بدور البطولة. لحظة سيف باي ذا بيل هذا اسمه. والله ده تحذير بيساين ما أكله أنا. لكن يلا بسم الله الواحد عايش عشان يجرب. صحيح. بسم الله. الرأي شنو؟ ما بطال صح؟ أقول في نوع ثاني من أنواع السوشي اللي هو عبارة عن يكون رز وفوقه لحم أو سمك ني. ما طلبناه نسيت أطلبه والله. الحمد لله. نروح الطبق الثالث. الآن الوجبة الأخيرة اللي هي مو بتراديشنال سوشي مستحدث وهذا أنا متأكد 100% راح يعجب حمزاوي اللي هو عبارة عن اسمه ساموراي جاك لا في ايش المكونات حقته قلت لي؟ والله في سلمون وفي كراب. وده كراب باين على كراب. أحس صح؟ انت تاكل باقي ولا اكل ده؟ انت ما عندي مشكله اكل كل الباقي. اوكي انت هنا احنا سوينا غلطه كبيره ما قعدنا ننظف فمنا بالزنجبيل بين لقمه ولقمه. تنظف براحتك طبعا ده حقي. ما في لك والله عشان ما تقول هنا حتاخذ حبه. من جد يا اخي الاشياء المستحدثه احسن من الاشياء القديمه يا اخي صح؟ احيانا صح؟ اي هذا لا ياكل صح كذا تقول شوف دي نصحني يا باشا. طيب اذا كنت قاعد مع شياب يابانيين وحطيت الزنجبيل فوق السوشي واكلته يعتبروه اهانه. انا طول عمري وانا قاعد اكل الزنجبيل فوق السوشي تراديشنال يعني
احلى يطلع فوق السوشي. لا تريديشن انه انت تحط الزنجبيل، انك تاكل الزنجبيل لحاله. نعم. زي العيب على قولتك. اي يقول لك عيب. رايك شنو في الاكل؟ والله شوف، بغض النظر عن المسح اللي مسحناه قبل شويه، الاكل ده ألذ واحد. ايوه ده احسن حاجه اللي هو المستحدث. بعده بيجي ايش اسمه؟ هذا يوراماكي. يوراماكي ده ماكي. طيب اليوراماكي بعدين الماكي، يعني 1 2 3. بعدين ساشيمي. والله الساشيمي احسن من ده صراحه. والله اللي هو كمل الاخ اللي في مجاهد. بطني. ايوه. بعدين البتاع ده السمبوسه اللي حقت اليابانيه. السمبوسه حقت اليابانيه. الاكل ما هو سيء ابدا، ما توقعت يكون زفر شويه. ما في زفار ابدا، ما في زفار ولا واحد فيهم. حتى السمك الني اللي هو بيور فيش، اي ما كان في زفاره ابدا ما في زفاره. بس انا نفسي انا ما قاعد احب الحاجه النيه، فيمكن بس يعني ده راي شخصي. اما ده شايف ما شاء الله قطع الصحن مسح طيب جاي يا اخي، انا كنت جاي مره. وين رايح؟ راح البيت. لا من جد. I just wanted to ask you, is the food, the sashimi, is it fresh? It is fresh. How many days approximately? 1 to 2 days or 1 to 3 days. طيب في نهاية الفيديو وش نقول احنا للمتابعين بالعادة؟ صلوا على رسول الله. خلينا نكتب شويه اجر. خلاص. لايك. ايوه. وشير. ايوه. سبسكرايب. ايوه. وما تعملوني ستيكرز في الواتساب لو سمحتوا. لا ستيكر. راح نطلع ستيكر جديد. ما تعملوني ستيكر. الكلام ليك اللي عارف نفسك. ما تعملوني ستيكر في الواتساب لو سمحت. خلاص. وكتروا من اللايك، كتروا من الشير، كتروا من السبسكرايب للشيخ مجاهد. يستاهل صراحة. يلا نشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو قادم. مع السلامة. قانون حق السوشي. وهذا قانون متعارف عليه في اليابان وفي اماكن كثيره من الدنيا. اللي هو السوشي. يا اخي والله نسيت الستاند حقي قاعدين نحطه على الكولا، وش تبي نسوي؟ طيب ايه بس اوكي، ما نحاول نحرك الطاوله عشان ما يطيح. طيب عباره عن سلطعون. كراب عشان المعلومات والاشياء اللي انا كاتبها. وش شوف انا اعطيك نصيحه. لا حاول. وصابي حار برا يا اخي. وش هذا الزنجبيل اللي حار زي كذا؟ الزنجبيل حق رجال.